اليوم الجولة ديالنا غادي نمشي بمناسبة العيد، نمشي نضرب دويرة في المول باش نشوف شنو هو الجديد اللي كاين. حنا دخلنا المول نتمتعوا بجمالية بعدا هاد النافورة الغزالة. اللي بغى يجي يتخدم من الكوطون راهم دايرين بروموسيون جوسكا موان 50%. حنا دخلنا داخل نتمتعوا بجماليات هاد الطبيعة الغزالة. هاد النهار كاين الريح. نتوما جينا بلاصه ديال السبيطات. عجبني هاد الصباط ساعه لقيت غير 36 وانا باغا 35 اولا 34. باش نلقى شي واحد اخر اولا لا. شوفوا هادو لا. هادو شكيلات ديال السبيطات صيفيين وديال الربيع وصيفيين 89 درهم. كاين حتى هاد الشكيل هذا شحال الثمن ديالو. هاد الشكيلات كوكو عجباتها هاد البيسه. هاد البيجامه 139 درهم 2800 زويونه ديال لا رين دي نيج فروزن او إلزا. هادو تشكيلات ديال لي ساكادو. شوفوا هذا الثمن ديالو مدايريش الثمن ديالو. كاين هذا هو 189. تشكيلات يا عامره تبارك الله كلشي تيكسي وليداتو. هادو لي كاسكيت 119 درهم. هادي بحال ديال كوكو 59 درهم. هاد الصاك اللي قلبنا عليه قبيلات 219. هادو شكيلات ديال الكسيبات فنيونين الصراحه صيفيين. كوكو ها هي تجيب لينا كسيوات اللي تختار شي غزال. خي بون كنزه ميرسي. ها نتوما الاشياء اللي اخترتها كنزه. نسيوا كيكي ها هي جابس مايويات فصل الصيف على وشك. هانتوما غزاله الشكيل. Tu le veux? D'accord. هما فيهم المينات. هادو بعض الكسيوات ديال الكتاكيت الصغار. ادورابل. هادو بعض الجلدات اللي بغا شي حاجه اللي هي واجده
مبردة الثمن 219 درهم. صراحة مباردين ديال الخيط. دابا جينا نضربو دويرة في مرجان، نشوفو أهم التخفيضات في مرجان. كاينين هاد الطبيصلات زوينين، 21 درهم 90. كاين هاد لي غافي 19 درهم. باغمي لي برومو زوينين ديال المرجان هاد المقيله هادي اللي يمكن لك بلاص ما طيبي بغريره اولا جوج تطيبي 6 ديال البغريره في دقه وحده، راهم دايرين لهم 89 درهم. ها هي بصح نقدمها لكم. كاينه هادي عاوتاني الشكل ديالها مختلف تيدير 109 درهم. حتى هادو الصراحه هميزه غزاله البنات، هادو راه تيديروا 89 درهم. الصراحه عرفتي راها رقيقه وزوينه. ها نتوما غرانيت هي 89 درهم. ها هي كوكو تنقدم لكم الثمن. وكبيره الديامتر ديالها 30 سنتيمتر. كاينه هادي ولكن خفيفه كبيره، هادي تدير 89 درهم حتى هي. عندك 2 زون دو غارانتي. نو Le prix. هادي ديالها 89. Le prix. داكا Le prix ديالها. وي شفتو لو بري. كاينين هاد القريعات هادو يمكنلك ديري فيهم زويته، ديري عصير، ديري عصير هذا ما ديال العصير. فيه الروبيني ديالها وتتحليه وتسديه بطريقه سهله. الثمن ديالو 49 درهم فاصله 90. اختكم دير. كاينه هاد القريعه الغزيوله للوليدات اللي تيبغى يعطي للوليدات يدي معاه الغدا. العصير. الغدا هانتوما حلي لهم كوكو هاد طريقه هاد الحله تتكون كومسا، وباش تسد نديرو كومسا تنبركو ايسي وتنتحل كومسا. يلا حليها. ها هي محلوله، نبغيو نسدوها. سديها دابا وهذيك الحديده راه تتبقى لاصقه فيها. يلا ها هي ساهله فاسيل مانيبيلي. الثمن ديالها 13 درهم فاصله 90 يعني 14 درهم. لا زيد جو ايمي. حتى هادو العطريه غزالين، الديكورات ديالهم فنيونين. المعلقه ديالهم ها هي فيها المعلقه ديالهم تتحط ايسي. ثمن 10 دراهم. كاينين هاد 3 القريعات هادي ديالها شلو 3 القريعات ب 17 درهم و90. كنت شريتهم شحال هادي ب 20 درهم، دابا هما دايرين لهم غير 17 درهم. زوينين. كاين هاد المول الرائع كيك سيليكون اللي فيه الاشكال الرائعه. هذا ان كان بابيون. تيدير 52 درهم 50، دابا ولا تيدير 39 90. هذا ان بابيون، وهذا ان لابان، وهذا ان بان ديبيس، وهذا ان اليفون، وهذه اون كوكسينيل، وهذا ان بواسون. وهذا ان بان ديبيس. شنو هذا؟ بان ديبيس. داكا اذا كل شكل فيه جوج. داكا تري جولي. هذا تيحفز الوليدات يبغيو ياخذوا اما كيك سالي اولا كيك سكري. يمكن لكم ديروا فيهم كيك سالي اولا كيك سكري. ها واحد الهميزه بالنسبه لمحبي القهوه كافيتيير تيار. كانت تدير 69 درهم. نو كانت تدير 85 درهم 90، دابا ولا تدير 69 درهم 90. مرجان جايب هاد المقيلات فنيونين. هانتوما هادي ب 59 درهم 90 صغيره. وكاينه تنظن
شوف هذه اولا هذه اللي 59 اللي فيها 20 سنتيمتر ب 59 سنتيم، وهذه ما فهمتش الصوت. هذه ديال هذه وهذه ديال هذه. إذن هذه هي مولا 59 درهم، فيها غير يد وحده. وهذه اللي فيها جوج اليدين راها 79 درهم فاصلة 90. إذن باش نديرو الخاطر حتى الكنزة غادي نمشيو لو غايون دي جوي. هذه البارحة عجباتها ما عجباتكش؟ غير قلتي لي شريها لي. ولكن كوميم هذه تتعمل لي جو دي زونفون مي تبقى تطير اي سي لوان د لا مان ديال لي زونفون مي سا با كوتي دو لو جو تتعمل. إذن هاد لو جوي ça peut causer des problèmes. يمكن لها تضر بعوينات وليداتنا لانها تطير وعندها هاد الجنيحات هادو تدور، عندها الجنيحات تقدر تقاس عوينات لي زونفون. شنو هي طريقه الاستعمال ديالها؟ كنزه تشارجيها تتشارجا مرة كاين واحد البوطون هنا تثبت عليها وتبقى هي تطير وما تطير ما تثبتلكش على يديك، ولكن تتقرب من يديك وتتعمل. اذا ملي تتقربي يديك لهاد لو جوي تيحبس ياك؟ نو تيطير. ملي تتقربي له يديك تيطير، وملي تتبعدي يديك تتحبس تبقى تتهبط للارض. داكا. الثمن ديالها 39 درهم 90 بلاص 54 90. كوكو غادي تشرح لينا هاد لو جوي الثاني. هذا واحد لو جوي تتشعلي تديروا له بوطونات حنا تحطي لارجون. هنا تنحطوا الفلوس، ومن تبغي تحلي لا بواط باش تاخدي فلوسك تحطي لو كود. تتكوني بعدا في الاول درتي واحد لو كود تتبروغراميها. هذه الا رات خضراء ممكنلك تحلي، الا كانت حمراء ما ممكنلكش تحليها. داكو. هذا الكوف خفوف بالنسبه للوليدات الصغار الصراحه زويون 119 او ليو دو 149 درهم 90. ابخي تدوري هادو تتجرى وتتخدمها. وهذا خلاص مونوبولي الصراحه تري بون جوي très éducatif pour les enfants. Les jeux de société. كاين هذا. اذا كوكو بغات تشرح لكم هاد لو جويت، تعطيكم فكره على هاد لو جوي هذا. شو الثمن ديالو شحال تيدير؟ 519 وهذا 299 درهم. ولكن نعم قولي شنو كاين، شنو المشكل ديالو؟ هادو اون بليس غاليين، هما غاليين اون بليس ملي تتشريهم تبقى تتلعبي بيهم تبقاي تتلعبي بيهم لي بوتي تيبقاو تيابيجيو باللعب ديالهم وتيديروهم في شعرهم. ومع هاد لي بوتي تروك ديالهم اللي خارجين تيبقاو تلصقوا في شعره. والطريقه الوحيده باش يطيروا هي نقطعوا لي شوفو. اذا نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. اذا هادو كاين لو ريسك ديال الوليدات الصغار الا كانوا تيلعبوا بهم يلصقوهم في شعرهم، ولا لصقوا في الشعر ما كاين حل واحد باش نحيدوه من الشعر الوليدات هو اننا نقطعوا لهم شعيراتهم. اذا نتمنى ان هذا اللعب راه مخصص لهذا، راه مخصص من 4 بلس، يعني الوليدات الصغار ما تعطيوهمش هذا لو جو هذا. هذا ميكرو باش نعرفوا الاصوات ونكتشفوا اصوات وليداتنا. هذا شنو هذا؟ هذا ان جوي خطير باسكو دي زونفون تيبقاو تيلعبوا به وملي تيبقاو تيلعبوا به هادي تديري كوم سا. هادي اوسي سي دونجورو. هادي دونجورو علاش؟ باسكو هادي لي زونفون لي بيتي زونفون تيبقاو تيديروا علاش؟ هذا دونجورو باسكو لي زونفون تيبقاو تيقبطوهم خصهم يأسترجيوهم في هاد لو ليكيد وتيبقاو تيسوفليو دي زونفون تيبقاو تيشربوا
كيشربوا ديك لو ليكيد. اذا يقدر يشربوا الماء والصابون اولا لي ديترجون اللي تيكونوا دايرينهم هنايا. والثمن ديالو 25 درهم. كاين هذا بغينا نهضروا على هذا بيستولي، حتى هو الثمن ديالو 119 و il est classé parmi les jouets les dangereux. Parce que pourquoi? Parce que les enfants quand ils la bobé et en oubliant تنساو راسهم تيبقاو تيحطوا هادو ايسي وتيحطوا الفلاشات ايسينا باش يتسناو حتى تيضربوا هادي باش مش عاد يبقاو يهزوا تيحطوا هادو هنا هادي ايسي. ملي تيبغيو يضربوا تيبقاو تيضربوا بيهم حتى تنساو راسهم تيبقاو تيضربوا بيهم وتقدر تعمل شي واحد. نعم تقدر تجي في عوينات شي واحد. لهذا هاد لو جوي لي concerné pour les enfants de plus de 6 ans. 6 ans يعني الوليدات اللي هما كبار شي شويه وعارفين شنو تيديروا. داكور ماشي الوليدات الصغار. اون كونتربارتي كاين هاد لي جوي اللي هما ايديكاتيف اللي هما يعني تنميو القدرات العقليه ديال الاطفال ديالنا ولاج بليس دو 6 ans. وهذا لي جو دو سوسيتي يعني تيكونوا مجموعات تيلعبوا ابارتير من 2 حتى ل 4 بيرسون. الثمن ديالو هو 209 درهم. كاين حتى هذا جوي اللي هو زوين صراحه. هذا كذلك بازل، فريمون لي بازل ضروريين للوليدات تنميو القدرات العقليه ديالهم. هذا ان جوي او ميم طون شنو هذا ان تابتي ان جوي تعلموا لي شيفر او ميم طون الا كان لا بوبي لي بيبي باش الا كانوا غادي يطيحوا على هاد لو تابي لا باغ. هذا تابي تيحمي لي بيبي فاش يكونوا تيلعبوا فوقو او ميم طون تيتعلموا منه لي شيفر اي لي لاتر اوسي. إذا الثمن ديالو 89. إذا جينا نهضروا دابا على هاد لي بلاي موبيل الثمن ديالهم 119 درهم. فين تيتجلى لو ريسك ديالهم؟ لي بيتيت بياس إذا هادو الخطورة ديالو كاينة في هاد لي بيتيت بياس اللي كاينين فيه. دونك هاد لو جوي غير الكبار ماشي الوليدات الصغار. إلي ديكونسيي بور لي بيبي. كاينين هاد لي بيتي سكنت لي بياس هاد لي بيتيت بياس كاينين دو سي طايله كاينين ديك لي بياس. دونك إلا عطيناهم الوليدات الصغيورين لي بيبي يقدروا يسرطوهم ولا يوقع لهم المشكل. ها هما راهم دايرين من 4 حتى ل 10 ans. N'oubliez pas ça, c'est très important. إذا كوكو جات تهضر حتى على هاد لو جوي ماشين كودغ اللي تدير 345 وراه كانت تدير 689 يعني راه بروموسيون زوينه. نعم هاد لو جو تيبقاو تيلعبوا به لي زونفون يقدروا يديروا صباعهم في عوط من ديك لو تيسو ويخيط لهم صباعهم. هنايا الوليدات يقدروا يقيسوا يديهم بهذيك لا ماشين غوغارد راه فيها لي زيغوي يعني راه خطيره. حتى هادي هاي هما لي زيغوي شفتها لي زيغوي يعني فو فير تري اتونسيون او مانيبيلون هاد لو جوي. هذا لي زونفون لي زونفون كبارين دو 16 ou bien 12 ans. نشوفوا هادو plus de 6 ans. Plus de 6 ans. Même plus de à partir de 6 ans. 7 ans. بالنسبة لهاد لي جوي فريمون زوينين الصراحة زوينين très éducatif. Ça aide les enfants en jouant à apprendre. الثمن ديالو 235. هادو لي ليفر صراحة ضروري اننا نعطيو لي ليفر لوليداتنا الصغار
منين هادو دي جويت منين تيكونوا صغار. هادو دي جويت من صغرهم خصنا ضروري نعطيوهم لي ليفر، يعني نحلوا عويناتهم على لي ليفر و لي زانسيت ا لير اي ا لير ضروري وضروري. اذا هادو ها هما en même temps c'est des jeux. ça encourage les enfants à lire تيلعبوا en même temps يقدروا يقراو. نعم. Et l'autre page ها هو عاوتاني ici aide à apprendre نعم. ici إذا تنبركوا على هادي. aide les petits pour dire au revoir. الثمن ديالو صراحة ليفر très encourageant. Voilà. لو بيبي ديالك غادي يعجبوه هاد لو ليفر شويه بشويه شويه غادي يبدا باللعب ومن بعد غادي يبدا يقرا بحريف بحريف تيولي يقرا جمل ويقرا Le نصوص. texte. Le texte, regarde. Le sac. Donc Les devinettes aussi. pour trouver القول الأجوبة. Bien. Qui apprend un chevaux qui apprend plein de choses aux enfants en classe. La Après- maîtresse. Très bien. C'est la maîtresse. Bonne réponse. هذا le livre الثاني. Ça apprend les animaux de mer à la mer. À la mer. نشوفوا قلبي. Très joli. إذا كاين هانتوما دي مو La serviette, le parasol, كلمات la التصاور bouée. ديالهم بحال ديكسيونير. crème solaire. Comme ça. شوفوا لي devinettes. Les devinettes. يلا كوكو لي devinettes. Que porte-t-on sur les yeux quand il y a du soleil? Des lunettes solaires. Les lunettes de soleil, bravo. Chauffe, on passe à la deuxième devinette. Et ici. Avec quoi peut-on faire un château de sable? Avec un seau. Un seau? Oui. La محلوها ça fait un seau. Bonne réponse. Naya? Quel moyen de transport vogue sur les flots? Les poissons. Le bateau. Tin, tin. Mauvaise réponse. الثمن ديال هاد لو ليفر الرائع 73 درهم. Le chantier. On passe au troisième livre, le chantier. Ils sont tous très magnifiques. Comme Bien. ça. Autre page. Voilà. كاين les فيهم les termes concernant le chantier. La brouette, le panneau, le casque. Il y a des mots importants ici. Des mots très importants. Tu joues, en même temps tu lis. Ouais. Bien. L'autre page. On passe aux devinettes. Non. Il faut lire tout le livre pour arriver aux devinettes et bien répondre. Oh, très magnifique. Oui. La grue, ça s'appelle la grue. Et comme ça, plein d'animaux. Plein d'animaux. La grue. Le camion. Ici, c'est du ciment. Ils le font tourner pour pas qu'il sèche. Le camion, toupie. Bien. Bien. Tu passes à la devinette, Kenza. Yalla, aux devinettes. Yalla, les devinettes. Que doit-on porter sur la tête pour travailler sur un chantier? Un casque. Ouais. Le casque de chantier. Ouais. Avec quoi?
Avec quoi peut-on creuser de gros trous? Avec la pelleteuse. On le fait voir. Bravo coucou. Avec la pelleteuse. هنا يمكن نحفروا الآبار avec la pelleteuse. Troisième, qui construit des murs? Qui construit des murs? C'est le maçon. Le maçon, fais voir la réponse. Le maçon. Le maçon. Bravo coucou. Bonne réponse. On passe au quatrième livre. Je me déguise. Très amusant et très intéressant en même temps. Voilà. Voilà. C'est des festivals. Le festival. Oui, très amusant. Il est adorable ce livre. Dans les mots qu'il faut apprendre concernant les fêtes, festival. Oh, d'accord, se déguise. Se déguise. شنو هذا le déguisement? C'est un super-héros. Super-héros. Bien. Le spectacle commence. D'accord? Le clown. Il met son chapeau Oui. et il se déguise. Oui. C'est bientôt mon tour. On passe aux devinettes. Schneider? À qui appartient ce chapeau? À qui, à ton avis? À qui, à ton avis, il appartient? Il appartient au Au cow-boy. Sur un quoi balai. la sorcière Sur un vole-t-elle? Sur un balai? Sur un balai? Balai? Oui, bonne réponse. Allez. Que mettons? Allez, tu lis. Que mettons sur son visage au carnaval? Oui. Du maquillage? Oui. Bravo, ma chérie. Du maquillage. Que met le clown sur son nez? Que met le clown sur son nez? Que met le clown sur son nez? Un autre gros nez rouge. Fais voir. Oui, un gros nez rouge. Et ben voilà. Ici les enfants. احنا وريناكم. Ici les enfants. Les enfants ما غيبغيوش يتقلعوا من هذا le rayon parce qu'il est très intéressant. Très motivant, adorable. Et pour les gourmands, je vais vous montrer les glaces Magnum. Ici les glaces toutes. Ici, les glaces toutes seules. Ici les glaces Milka. وهنايا كاين لي بواط. boîte de glace. La M&M's. Ici qu'il y a 8. هنايا 8 كلاص 150 درهم. انا هذيك سوا الكتاكيت الساعه ديال الجين ب 189 درهم فاصلة 95. كاين هاد الشكيلات عاوتاني ادراب فنيونين القطن ديالهم زويون. كاين
عاوتاني هاد الشكل يبغى 183 فاصلة 95. إذا الجولة ديالنا في الرباط سنتر سالات، حنا خرجنا، نتمنى انها تعجبكم والى حلقة قادمة ان شاء الله.